طيف أنا أبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي فتضيح فالمقرات لم يعفو رسمها لما ناسجتها من جنوب وشمال ترى بعار الأرآم في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل كأني غداة البين يوما تحمل لدى سامرات الحي نقيف حنظلي وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي وإن شفائي عبرة مهرقة فهل عند رسم دارس من معولي كدأبك من أم الحويرث قبلها وجاراتها أم الربابيب مأسلي إذا قامت تضوع المسك منهما نسيم الصبا جاءت بري القرنفل ففضى الدموع العين مني صبابات على النحر حتى بل دمعي محمالي ألا رب يوم لك منهن صالح ولا سيما يوم بدارات جلجل ويوم عقرت للعذار مطيتي فيا عجبا لرحلها المتحمل فظل العذار ذار يرتمينا بلحمها وشحم كهدى بالدمقس المفتل ويوما دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجل تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيري امرأ القيس فانزلي فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل فمثلك حبلا قد طرقت ومرضع فألهيتها عن ذي تمائم محول إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق وتحت شقها لم يحول ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحلل أفاطيم مهلا بعض هذا التدلل وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي أغراك مني أن حباك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعل وإن تاك قد سأتك مني خليقة فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي وماذا رفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل وبيضات خدر لا يرام خباؤها تمتعت من لهو بها غير معجل تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا علي حراسا لو يسرون مقتلي إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل فقالت يمين الله ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغوايات تنجلي فقمت بها أمشي تجر وراءنا على إثرنا أذيال مرط مرحل
فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبة ذي قفاف عاقا قال هاصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشح ريا المخلخال مهفهافة بيضاء غير مفاضة ترائبها مصقولة كالسجنجال تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرات مطفيل وجيد كجيد الريم ليس بفاحش إذا هي نصته ولا بمعطل وفرع يزين المتن أسواد فاحم أثيث كقنو النخلة المتعثكيل غدائره مستجزرات إلى العلا تضل العقاص في مثنى ومرسال وكشح لطيف كالجديل مخصار وساق كأنبوب السقي المذلال ويضحي فتيت المسك فوق فراشها نؤوم الضحى لم تنططق عن تفضل وتعطو برخص غير شثن كأنه أساريع ظبي أو مساويك إسحيل تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارات ممسراه بالمتبتيل إلى مثلها يرن الحليم صبابة إذا ما أسبكرت بين درع ومجوال كبكر المقاناة البياض بصفرات غذاها نمير الماء غير محلال تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس فؤادي عن هواها بمنسال ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيح على تعذاله غير مؤتال وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتالي فقلت له لما تمطى بصلبه وأردى فأعجازا وناء بكالكالي ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح فيك بأمثال فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدات بيذبول كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندال وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجارد قيد الأوابيد هيكال مكر مفر مقبل مدبر ما عنك جلمود صخر حطاه السيل من عالي كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفواء بالمتنزل على العقب جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي مرجال سحين إذا ما السابحات على الونا أثرنا الغبار بالكديد المركال يزل الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقال درير كخذروف الوليد أمره تتابع كفيه بخيط موصال له إيطيل ضبي وساق نعامات وإرخاء سرحان وتقريب تدفول ضليع إذا استدبرته سد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزال
كأن سارته نادى البيت قائما مداك عروس أو صلايات حنظل كأن دماء الهديات بنحره عصارات حناء بشيب مرجل فعنا لنا سرب كأن نعاجه عذارى دوار في ملاء مذيل فأدبرنا كالجزع المفصال بينه بجيدي معم في العشيرات مخول فألحقنا بالهاديات ودونه جواحيرها في صرة لم تزيل فعدا عداء بين ثور ونعجات دراكا ولم ينضح بماء فيغسل فظل طهاة اللحم من بين منضج صفيفا شواء أو قدير معجل ورحنا وراح الطرف ينفض رأسه متى ما ترق العين فيه تسهل فبات عليه سرجه ولجامه وبات بعين قائما غير مرسل أصاحي ترى برقا أريك ومضاه كلمع اليدين في حبي مكلل يضيء سناه أو مصابيح راهب أهان السليط بالذبال المفتل قعدت له وصحبتي بين ضارج وبين العذيب بعد ما متأمل على قاطن بالشيم أيمان صوبه وأيساره على الستار فيذبل فأضحى يسح الماء حول كتيفات يكب على الأذقان دوحا كنهبول ومر على القنان من فيانه فأنزال منه العصم من كل منزل وتيماء لم يترك بها جذع نخلات ولا أجوما إلا مشيدا بجندال أن أبانا في أفانين ودقه كبير أناس في بجاد مزمل كأن ذرى رأس المجيمر غدوة من السيل والغثاء فالكات مغزل وألقى بصحراء الغبيط باعاه نزول اليمان ذي العياب المحمل كأن مكاكي الجواء غدية صبحنا سلافا من رحيق مفلفل كأن السباع فيه غرق عشية بأرجائه القصوى أنابيش عنصلي.